بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على آدم صفوة الله من خليقته، السلام على شيخ ولي الله وخيرته، السلام على إدريس القائم لله بحجته، السلام على نوح المجاب في دعوته، السلام على هود الممدود من الله بمعونته، السلام على صالح الذي توجه الله بكرامته، السلام على إبراهيم الذي حباه الله بخلته، السلام على إسماعيل الذي فداه الله بذبح عظيم من جنته، السلام على إسحاق الذي جعل الله النبوة في ذريته، السلام على يعقوب الذي رد الله عليه بصره برحمته، السلام على يوسف الذي نجاه الله من الجب بعظمته، السلام على موسى الذي فلق الله البحر له بقدرته، السلام على هارون الذي خصه الله بنبوته، السلام على شعيب الذي نصره الله على أمته، السلام على داود الذي تاب الله عليه من خطيئته، السلام على سليمان الذي ذلت له الجن بعزته، السلام على أيوب الذي شفاه الله من علته، السلام على يونس الذي أنجز الله له مضمون عدته، السلام على عزير الذي أحياه الله بعد ميتته، السلام على زكريا الصابر في محنته، السلام على يحيى الذي أزلفه الله بشهادته، السلام على عيسى روح الله وكلمته، السلام على محمد حبيب الله وصفوته، السلام على أمير المؤمنين علي بن أبي طالب المخصوص بأخوته، السلام على فاطمة الزهراء ابنتي، السلام على أبي محمد الحسن وصي أبيه وخليفتي، السلام على الحسين الذي سمعت نفسه بمهجته، السلام على من أطاع الله في سره وعلانيته، السلام على من جعل الله الشفاء في تربته، السلام على من الإجابة تحت قبته، السلام على من الأئمة من ذريته،
السلام على ابن خاتم الأنبياء، السلام على ابن سيد الأوصياء، السلام على ابن فاطمة الزهراء، السلام على ابن خديجة الكبرى، السلام على ابن سدرة المنتهى، السلام على ابن جنة المأوى، السلام على ابن زمزم والصفا، السلام على المرمل بالدماء، السلام على المهتوك الخباء، السلام على خامس أصحاب الكساء، السلام على قريبي الغرباء، السلام على شهيدي الشهداء، السلام على قتيلي الأدعياء، السلام على ساكن كربلاء، السلام على من بكته ملائكة السماء، السلام على من ذريته الأزكياء، السلام على يعشوب الدين، السلام على منازل البراهين، السلام على الأئمة السادات، السلام على الجيوب المبرجات، السلام على الشفاه الذابلات، السلام على النفوس المسقلمات، السلام على الأرواح المختلسات، السلام على الأجساد العاريات، السلام على الجسوم الشاحبات، السلام على الدماء السائلات، السلام على الأعضاء المقطعات، السلام على الرؤوس المشالات، السلام على النسوة البارزة، السلام على حجة رب العالمين، السلام عليك وعلى آبائك الطاهرين، السلام عليك وعلى أبنائك المستشهدين، السلام عليك وعلى ذريتك الناصرين، السلام عليك وعلى الملائكة المضاجعين، السلام على القتيل المظلوم، السلام على أخيه المسموم، السلام على عليم الكبير، السلام على الرضيع الصغير، السلام على الأبدان السليبة، السلام على العسرة القريبة، السلام على المجدلين في الفلواء، السلام على النازحين عن الأوطان، السلام على المدفونين بلا أكفان، السلام على الرؤوس المفرقة عن الأبدان، السلام على المحتسب الصابر، السلام على المظلوم بلا ناصر، السلام على ساكن التربة الزاكية، السلام على صاحب القبة السامية،
السلام على من طهره الجليل، السلام على من افتخر به جبرائيل، السلام على من ناضاه في المهد ميكائيل، السلام على من نكتت ذمته، السلام على من هتكت حرمته، السلام على من أريق بالظلم دمه، السلام على المغسل بدم الجراح، السلام على المجرع بكاسات الرماح، السلام على المضام المستباح، السلام على المنحور في الورى، السلام على من دفنه أهل القرى، السلام على المقطوع الوتين، السلام على المحامي بلا معين، السلام على الشيب الخطيب، السلام على الخد التريب، السلام على البدن السليم، السلام على الثغر المقروع بالقضيب، السلام على الرأس المرفوع، السلام على الأجسام العارية في الفلوات تنهشها الذئاب العاديات وتختلف إليها السباع الضاريات، السلام عليك يا مولاي وعلى الملائكة المرفرفين حول قبتي الحافين بتربتك، الطائفين بعرفتك، الواردين لزيارتك، السلام عليك فإني قصدت إليك ورجوت الفوز لدائك، السلام عليك السلام العارف بحرمتك، المخلص في ولايتك، المتقرب إلى الله بمحبتك، البرائي من أعدائك، سلام من قلبه بمصابك مقروح ودمعه عند ذكرك مسفوح، سلام المفجوع المحزون الوالي المستكين، سلام من لو كان معك في الطفوف لوقاك بنفسه حد السيوف، وبذل حشاشته دونك للحتوف، وجاهد بين يداك ونصرك على من بغى عليك، وفداك بروحه وجسده وماله وولده، وروحه لروحك فداء، وأهله لأهلك وقاء، فلئن أخرتني الدهور وعاقني عن نصرك المقدور، ولم أكن لمن حاربك محاربا ولمن نصب لك العداوة مناصبا، فلأندبنك صباحا ومساء ولأبكين لك بدل الدموع دما، حسرة عليك وتأسفا على ما داك، وتلهفا حتى أموت بلوعة المصاب وغصة الاكتئاب، أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة
وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر والعدوان وأطعت الله وما عصيت وتمسكت به وبحبله فأرضيته وخشيته وراقبته واستحييته وسننت السنان وأطفأت الفتان ودعوت إلى الرشاد وأوضحت سبل السداد وجاهدت في الله حق الجهاد وكنت لله طائعا ولجدك محمد صلى الله عليه وآله تابعا ولقول أبيك سامعا وإلى وصية أخيك مسارعا ولعماد الدين رافعا وللطغيان طامعا وللطغاة مطارعا وللأمة ناصحا وفي غمرات الموت سابحا وللفساق مكافحا وبحجج الله قائما وللإسلام والمسلمين راحما وللحق ناصرا وعند البلاء صابرا وللدين كادئا وعن عودته مراميا تحوط الهدى وتنشره وتبسط العدل وتنشره وتنصر الدين وتظهره وتكف العابد وتزجره وتأخذ للدني من الشريف وتساوي في الحكم بين القوي والضعيف كنت رفيع الأيسار وعصمة الأنام وعز الإسلام ومعدن الأحكام وحليف الإنعام سالكا طرائق جدك وأبيك مشبها في الوصية لأخيك وفي الدماء رضي الشيام ظاهر الكرم متهددا في الظلام قويم الطرائق كريم الخلائق عظيم الثوابت شريف النساء منيف الحسار رفيع الرسار كثير المناقب محمود الضرائب جزيل المواهب حليم رشيد منيب جواد عليم شديد إمام شهيد أواه منيب حبيب مهيب كنت للرسول صلى الله عليه وآله ولدا وللقرآن سندا وللأمة عضدا وفي الطاعة مجتهدا حافظا للعهد والميثاق ناكبا عن سبل الفساق باذلا للمجهود طويل الركوع والسجود زاهدا في الدنيا زهد الراحل عنها ناظرا إليها بعين المستوحشين منها أعمالك عنها مجفوفا وهمتك عن زينتها مصروفا وألحاظك عن بهجتها مطروفا
ورغبتك في الآخرة معروفة حتى إذا الجور مت باعا وأكثر الظلم قناعا ودعا الغي أتباعا وأنت في حرم سدك قاضي وللظالمين مباين جليس البيت والمحراب معتزل عن اللذات والشهوات تنكر المنكر بقلبك ولسانك على حسب طاقتك وإمكانك ثم اقتضاك العلم للإنكار ولزمك أن تجاهد الفجار فسرت في أولادك وأهاليك وشيعتك ومواليك وصدعت بالحق والبينة ودعوت إلى الله بالحكمة والموعظة الحسنه وأمرت بإقامة الحدود والطاعة للمعبود ونهيت عن الخبائث والطغيان وواجهوك بالظلم والعدوان فجاهدتهم بعد الإيعاد إليهم وتأكيد الحجة عليهم فنكثوا دمامك وبيعتك وأسخطوا ربك وجدك وبدأوك بالحار فثبتا للطعن والضار وطحنتا جنود الفجار واقتحمتا قتل الغبار مجاردا بذي الفقار كأنك علي المختار فلما رأوك ثابتا جاش غير خائف ولا خاش نصبوا لك غوائل مكرهم وقاتلوك بكيدهم وشرهم وأمر اللعين جنودا فمنعوك الماء وورودا ونادوك القتال وعاجلوك النداء ورشقوك بالسهام والنداء وبسطوا إليك أكف الإسلام ولم يرعوا لك دماما ولا راقبوا فيك آثاما في قتلهم أولياء ونهبهم رحالا وأنت مقدم في الهبوا ومحتمل للأبياء قد عجبت من صبرك ملائكة السماوات فأحدقوا بك من كل الجهات وأثخنوك بالجراح وحالوا بينك وبين الرواح ولم يبقى لك ناصير وأنت محتسب صابر تذبوا عن نسوتك وأولادك حتى نكسوك عن جوادك فأويت إلى الأرض جريحا تطأك الخيول بحوافرها وتعلوك الطغاة ببواترها قد رشحا للموت جبينك واختلفت في الانقباض والانبساط شمالك ويمينك تدير طرفا خفيا إلى رحلك وبيتك وقد شغلت بنفسك عن ولدك وأهاليك
وأسرع أثرتك شاردا إلى خيابه قاصدا محمحما باكيا. فلما رأينا النساء جوادك مخزيا ونظرنا سرجك عليه ملويا فردنا من الخدود ناشرات الشعور على الخدود إلى طماع الوجوه سافرا وبالعويل داعيا وبعد العز مذللا وإلى مصرعك مبادرات والشمر جالسون على صدره مولغ سيفه على نحره قابض على شيبتك بيده ذابح لك بمهنده قد سكنت حواسك وخفيت أنفاسك ورفع على القنا رأسك وسبيا أهلك كالعبيد وصفدوا في الحديد فوق أقتاب المطيات تلفح وجوههم حر الهاجرات يساقون في البراري والبلوات أيديهم مغلولة إلى الأعناق يطاف بهم في الأسواق الويل للعصاة الفساء لقد قتلوا بقتلك الإسلام وعطلوا الصلاة والصيام ونقضوا السنن والأحكام وهدموا قواعد الإيمان وحرقوا آيات القرآن وهمجوا في البغي والعدوان لقد أصبح رسول الله صلى الله عليه وآله من أجلك موتورا وعاد كتاب الله عز وجل مهجورا وغودر الحق إذ قهرت مقهورا وفقدا بفقدك التكبير والتهليل والتحريم والتحليل والتنزيل والتأويل وظهر بعدك التغيير والتبديل والإلحاد والتعطيل والأهواء والأضاليل والفتن والأباطيل فقام ناعيك عند قبر جدك الرسول صلى الله عليه وآله فنعاك إليه بالدمع الهطول قائلا يا رسول الله قتلا صدقك وفتاك واستبيحا أهلك وحماك وسبيت بعدك ذراريك ووقع المحذور بعترتك وذويك فانتعت الرسول وبكى قلبه المهول وعزاه بك الملائكة والأنبياء وفجعت بك أمك الزهراء واختلفت جنود الملائكة المقربين تعزي أباك أمير المؤمنين وأقيمت لك المآتم في أعلى عليين ولطمت عليك الحور العين وبكت السماء وسكانها والجنان وخزانها
والهضاب وأقطارها والبحار وحيتانها ومكة وبنيانها والجنان وولدانها والبيت والمقام والمشعر والحرام والحل والإحرام. اللهم فبحرمة هذا المكان المنيف صل على محمد وآل محمد واحشرني في زمرتي وأدخلني الجنة بشفاعته. اللهم إني أتوسل إليك يا أسرع الحاسبين ويا أكرم الأكرمين ويا أحكم الحاكمين بمحمد خاتم النبيين رسولك إلى العالمين أجمعين وبأخيه وابني عمه الأنفع البطين العالم المكين علي أمير المؤمنين وبفاطمة سيدة نساء العالمين وبالحسن الزكي عصمة المتقين وبأبي عبد الله الحسين أكرم المستجهدين وبأولاده المقتولين وبعترته المظلومين وبعلي بن الحسين زين العابدين وبمحمد بن علي قبلة الأولين وجعفر بن محمد أصدق الصادقين وموسى بن جعفر مظهر البراهين وعلي بن موسى ناصر الدين ومحمد بن علي قدوة المهتدين وعلي بن محمد أزهد الزاهدين والحسن بن علي والحسن بن علي وارث المستخلفين والحجة على الخلق أجمعين. أن تصلي على محمد وآل محمد الصادقين الأبرين آل طه وياسين وأن تجعلني في القيامة من الآمنين المطمئنين الفائزين الفرحين المستبشرين. اللهم اكتبني في المسلمين وألحقني بالصالحين واجعلني لسان صدق في الآخرين وانصرني على الباغين واكفني كيد الحاسدين واصرف عني مكر الماكرين وقبض عني أيدي الظالمين واجمع بيني وبين السادة الميامين في أعلى عليين مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أقسم عليك بنبيك المعصوم وبحكمك المحتوم ونهيك المكتوم وبهذا القبر الملموم الموسد في كنفه الإمام المعصوم المقتول المظلوم أن تكشف ما بي من الغموم وتصرف عني شر القدر المحتوم وتجيرني من النار ذات السموم. اللهم جللني بنعمتك ورضني بقسمك وتغمدني بجودك وكرمك
وباعدني من مكرك ولقمئك. اللهم اعصمني من الزلال، وسدد لي في القول والعمال، وافسح لي في مدة الأجال، واعفني من الأوجاع والعلال، وبلغني بمواليا وبفضلك أفضل الأمال. اللهم صل على محمد وآل محمد، وقبال توبتي، وارحام عبرتي، وأقلني عثرتي، ونفس كربتي، واغفر لي خطيئتي، وأصلح لي في ذريتي. اللهم لا تدع لي في هذا المشهد المعظم والمحل المكرم ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا غما إلا كشفته، ولا رزقا إلا بسطته، ولا جاها إلا عمرته، ولا فسادا إلا أصلحته، ولا أملا إلا بلغته، ولا دعاء إلا أجبته، ولا مبيضا إلا فردته، ولا شبلا إلا جمعته، ولا أمرا إلا أتممته، ولا مالا إلا كثرته، ولا خلقا إلا حسنته، ولا إنفاقا إلا أخلفته، ولا حالا إلا عمرته، ولا حسودا إلا قمعته، ولا عدوا إلا أرديته، ولا شرا إلا كفيته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا بعيدا إلا أدنيته، ولا شعثا إلا لممته، ولا سؤالا إلا أعطيته. اللهم إني أسألك خير العاجلة وثواب الآجلة. اللهم أغنني بحلالك عن الحرام، وبفضلك عن جميع الأنام. اللهم إني أسألك علما نافعا، وقلبا خاشعا، ويقينا صادقا، وعملا زاكيا، وصبرا جميلا، وأجرا جزيلا. اللهم ارزقني شكر نعمتك علي، وزدني في إحسانك وكرمك إلي، واجعل قولي في الناس مسموعا، وعملي عندك مرفوعا، وأثري في الخيرات متبوعا، وعدوي مطموعا. اللهم صل على محمد وآل محمد، الأخيار في آناء الليل وأطراف النهار، واكفني شر الأشرار، وطهرني من الذنوب والأوزار، وأجرني من النار، وأدخلني دار القرار، واغفر لي ولجميع إخواني فيك وأخواتي المؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين.